السلام عليكم خوت، معكم رضا شلايبا رضا البلاسو. غادي اليوم غنديرو نحن في الطبيعة، نحن في الطبيعة. غادي اليوم غنديرو فلوق زويون مع العشران شي حاجة زوينة فهمتي في البحر، وغندوزو غنمشيو الدراري الحوار. هانتوما الخوت شوفوا معانا شو شحال الغاب. نحن هنا تشوفون الهي ان شاء الله، ومن الهي ومن الهي غنضيفوا الطاجين ان شاء الله. غتشوف والله حتى غتضحكوا معانا بزاف وحق الله. غتشوفوا معانا الفوضى كاين غير الفوضى، كاين غير الشبع على الخرشفة. ايوا وحنا قربنا ان شاء الله، قربنا للغابه. غتشوفوا معانا الفيديو. يلا هانتوما الخوت حنا وصلنا للغابه. شوفوا معانا فاك شكون هذا اللي قاس لي التليفون هاو؟ الغابه الدراري فاك ما عرفتش كيدوز الفيديو اصاحبي. سدوا علينا الطلعه، سدوا علينا الطلعه دابا خاطر نقزوا. شويه هاد الزيت شوف الطب. حنا دخلنا الدراري، دخلنا الغابة خوشي، دخلنا الغابه. خورا الفرده عاوتاني جا عندي فرده كشكش. عاوتاني بنقصر كورة. مرحبا يلا سير هذا الدراري. احشالي اسم الرمال السارقة. يا بخو شنو ندير؟ زيد معايا خو درتيك. هز واحد شنو نجي هز. سير هز معايا يلا هز مشي انا وياك. هز وهز السحب لكن الرمال السارقة. هل سمعتم ماذا سمعت؟ نعم يا صديقي المعزز، إنهم الحنوشة. واش ريك شمي يا بيطوى الخوت ادغال. الله يحفظ بكم. حنا رانا ناكلوا التراب الصاحب، حنا نعيشوا في المكان. راهي داز عمود انا لينا صح. خرج المحمدي ترى بنادم بين في كورونا صح. اوب انزلقت وهنا مرت ادغال. هناك غابه اخرى غندوزو عليها ان شاء الله. شوفوا خوتي دابا دوك اللي كانوا معانا، لاحظوا خوتي بقيت انا وهاد السيد هذا فهمتي، دزنا من الشيء فهمتي، بغاوش خوتي يبانوا، دزنا حفيانين وغامرنا حشنا فهمتي رمال السارطه وداك الشيء، ومشاو خلاونا لهيه. تشوفوا خوتي مشاو لهيه وخلاونا. دابا رجله هذا خوتي كتسمى رجله ما والو. اسمع الصوت، اسمع اخوتي، سمعوا تا ما كاين حتى واحد باش تقولوا حدانا ولا شي حاجه. تشوف بقينا انا وياه نهزو هادشي، بقينا نهزو هادشي. انا نسمعك خويا زكريا، حنا رجاله نهز معاك خويا قفه ثقيله فهمتي. فهمتي خاص تكون الرجوله كلشي دايز اخوتي. احنا نتوما مازال غتشوفوا كلشي مازال ان شاء الله. نتوما الخوت مرينا بمعاناه. شوف كولينا، شوف مرينا بمعاناه قويه، ولكن دايز عواشر كلشي دايز عواشر. هات الخوت شوفوا الادغاله، حنا باقين. يلا خوت حنا غنبقاو غاديين معكم في هاد الغابه هادي حتى غنوصلوا ان شاء الله للبحر. هانتوما الخوت حنا غاديين دايزين الخوادرين بقاو لهي. فراني تعيش شتيري شمو ها هو دب الغابه خرج لينا ما عرفت من خرج. فيديو ايوب ها هو الفرده ديالي كيغوت خلينا غرق شما هو الزاهي. ها هو الجاي. ومرينا بمعاناه قاسيه، ورينا بمعاناة قاسية. اوه طايف رجل راه والغوت وراح جدا من ما داس حضين معاه جدا، واللي دار فيه الخير يلقاه جدا، واللي جبد عارو ما ينساه جدا، وما قالوا فران وقاد الحومه وواحد جدا. خوت هاي خنيزة تاع المحمدية الأدغال. شوف خنيزة تاع المحمدية هادي الشاق. حنا عبرنا الطريق باش نشوف اخوت ربع لنا واحد الغابة أخرى غنزيدو شوية وغندخلو للبحر. يلا الدراري دابا ما غتشوفوناش حتى غنوصلو للبحر. هالا الدراري تهلاو، باي باي سلامة. جوج كلمات من عاد رضا شلايبا. ابوناو عندنا ودرنا معكم ابوني عاد من جديد. تشوف خوتي داك الميكرو ولد محمدي ولد مدينتي فهمتي. الله يعزك خويا الميكروبات. تشوف ديكاتلك خويا الميكرو حدا مرحباتي. احنا جينا نفس البلاصه فهمتي، خاصنا نديروها كما ما نقدروش نديروها فهمتي، صعيب علينا شويه.
هانتوما خوش كيسهرش عليا ورجع وشاني ديديكاس خويا الميكروب والمحمديه حنا ولاد مدينتك. وصلنا الخوت ها هو البحر وصلنا بس شحال دزنا من غابات خوت شي ساعه جوج سوايع وربط ب 14 دقيقه ديال الطريق جوج سوايع خرجنا خوتي مع الوحده دابا شحال دابا الساعه 4 ياك ما عرفت خوتي شحال الساعه والله ما بقينا عارفين. حنا المهم دابا حنا وصلنا للبحر يلاه الدراري تابعونا هانتوما الخوت حنا السالين طاشين قادينا العيباش ها هو دابا غيتقاد غيتحط فوق العافيه. انا دائما بالنسبه للدجاج كنقولوا انه كناخذوا طاجين كي ولا تقاد هاكا صافا وساله دابا غنديرو حتى العافيه كتشعل والو يلا الدراري تابعونا مراسم الاخرى. شوف الدري معانا غوش على الوالد ديالو تفرجوا معانا شنو يوقع عليه تفرج. اي زكي نحن لا نخاف من الموت يخرج حيمة اوه كف حيمة. أنا في البحر البحر عوف التين ما الطلق ديالي لو تيمو خوت ساهين صراحه زينه نهار. اتقول روح عباد الله اتقول روح الله يرحم الوالدين راني كنغرق الله يرحم الوالدين. طامي ها هو الأويجين طاب خريجه كان زوينه الصراحه وبقى تشوفوا معانا نكونوا غاديين ها هو اسرعوا فيه الدراري المجتهدين ديالنا. الدراري اخر مره يخربكم يا الدراري خنزير الدراري هادشي ما فيهش ضحك والله ما هادشي الدراري والله ما فيه الضحك بالله. شوف القلب كاميرا هاي وراه الدراري تابعنا جات لك السلوكية يا عبدو سلوكية هو الدراري تسناوني داري سمحوني هانتوما خوتي تخرباو ان شاء الله هنايا فمشوا يا خوتي ما عاد اخوه لعنة الله على امكم لعنة. هانتوما الخوت احنا يلا خرجنا من الغابه هادي خرجنا بخير وسالمين. هو كنتمنى منكم يعجبكم الفيديو وكنقول لكم بغيت منكم شويه تفاعل شي ابوني وشي لايك وشي بارطاج. الصفحه ديالنا سميتها فردات تيفي كنتمنى منكم تبارطاجيو الصفحه وشي جيم وشي ابوني. شكرا الدراري اللي تعاونوا معنا اليوم فهمتي باش دوزنا الشي كامل بخير وعلى